بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. ما شاء الله. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. الله، ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. الله، ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر، ما شاء الله ما شاء الله. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. الله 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 الله، ما شاء الله. الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر. الله، ما شاء الله. الله الله. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر. الله، ما شاء الله ما شاء الله. الله الله، ما شاء الله. سبحان الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. الله. إن المتقين في
جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله ما شاء الله يا حبيبي ما شاء الله. الله أكبر سبحان الله ما شاء الله يا حبيبي. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الله ما شاء الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله أكبر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا حبيبي ما شاء الله.
الله في صوتك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. الله أكبر. ما شاء الله. خلق الإنسان علمه البيان. الله أكبر. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن ما شاء الله. ما شاء الله. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. ما شاء الله. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام ما شاء الله. ولا